من جديد طيور الجنة في جدة، تنظم مؤسسة فورشوتس وبالتعاون مع مؤسسة ريكاز حفلا فنيا كبيرا بمشاركة نجوم طيور الجنة الوليد مقداد، لم نسجد ولم نركع إلا رب العالمين، المعتصم بالله مقداد، هلا هلا ويا مرحبا بأبطال الأرض الطيبة، جنى مقداد، أنا جانا أهلا وسهلا، أنا جانا هاي حطين ديما بشار، تعال المعلم تعال حالا لين الصعيدي، أسامة النسعة، تحكي منك تحكي عنك، عمر الصعيدي، السعودية حي الأبطال المهية، محمد بشار، يا مملكتنا الحبيبة إبراهيم السيلاوي، حنفرح ونغني مع وعمو خالد، الله يبارك بالشباب، والنجم الجديد براء العويل، لنرفرف مع هالنسمات، وذلك في تمام الساعة 7 من مساء يوم الخميس 2/6/1432 هجري، الموافق 5/5/2011 ميلادي، في استاد الأمير عبد الله الفيصل، الصالة المغلقة. تباع التذاكر في الأماكن التالية: صوبية حيها لا ما نلقى زيها، صوبية حيها لا ما نلقى زيها، للاستفسار صوبية